38 ans, chef section camping في le Grand Autour. Ça fait presque عامين ثلاثة. Ça a commencé نهار خاطر كيف بديت مع الغوند اوتور من الاول سيتي دي كو فما ايفينمون بون نخرج مشيت قبل وحدي مشيت مع بلايص اخرين مع عباد اخرين اكسيتيرا sauf que عجبتني l'ambiance disons une certaine catégorie فما une certaine sélection etc. الحاجة اللي ارتحت لها وحاجة عجبتني برشا برشا et donc du coup وليت نخرج برشا مع غوند اوتور مشيت معاهم لي روندوني مشيت معاهم لي كامبينغ مشيت برشا معاهم في لي زيفينمون ونهار من نهارات في روندوني في بوز تعدى صبر قال لي محمد حاجتي بيك قلت له بون جيسبر كو تو فا بيان قال لي ليه جيسبر بيان نتلاقاو معناتها جوست بعد ليفينمون حاجتي بيك في سوجي قلت له بي بون تعدى ليفينمون سا سي بيان باسي تلاقينا او كور دو لا سيمين قال لي بون نتابع فيك صافي ان بتي مومون واليوم جيسبر بيان كو ما تخيبش الدوموند نتاعي و جيسبر كو توافق انك تاخذ شيف سيكسيون كامبينغ في الغوند اوتور. Il faut dire, sur le champ, j'étais un peu étonné. مسامحني معناتها كي نخرجوا في camping, on est vraiment nombreux. برك على ناس كل عندهم matériel, il y a une certaine expérience, etc. J'étais un peu ça se voit معناتها j'étais hésité مانيش عارف نقبل ما نقبلش خاطر être chef section في camping ça n'a rien à voir avec sortie نتاع plongée ولا sortie نتاع randonnée ولا un trek خاطر فيها la responsabilité نتاع العباد باش يباتوا لك في الشارع. à savoir اللي باش يجي اسكو عنده ليكيبمون نيسيسير ولا اسكو باش يقرا حسابه في الماكله ولا لا هو كيفاش نقعدوا نحن في بلاصه باش تقول باش نعديو لي كونسيني سي فري نحطوا لي كونسيني في ليفينمون نزيدوا نحطوا لي كونسيني لو جور ميم كي نبداو خارجين معناتها دو بوش اوري نبداو نفدلكوا اكسيتيرا مي اون ميم طون اون تران دو باسي لانفورماسيون في الكار كيف نعملوا ان بتي بريفينغ باش نانفورميو العباد ما نخرجوا من الكامبمون الا ما نانفورميو معناتها كو سوا شيف سيكسيون نانفورم صابر اون بيرسون من ستاف اكسيتيرا راهو ما يلزمناش نعملوا هكا في الليل ما نبعدوش peu importe les raisons donc on communique mais malgré tout cela il y a une certaine responsabilité sur le plan sécurité, sur le plan de l'équipement. ساعة على ساعة نبداو قاعدين باين مانيش قاعدين في وسط الغابة نبداو باغ اكزومبل في sur une montagne ولا au bord de la mer etc. ويطلع لك ان غافال دوفون باش نعمل معناتها ليكيبمون اللي جايبو سايد موش نتاع باش يريزيستي لي انا ريح 80 كيلومتر شنو هما لي سوليسيون دونك En plus, l'amour pour la nature, يدز العباد معناتها au fur et à mesure العباد تحس روحها تحب تمشي اللي يمشي مرة يولي يسألك بروشين فوا وقتاش باش تعاودوا تخرجوا يسألك يقول لك منين نمشي ناخذ دي زيكيبمون باهيين pour éviter برشا حاجات دونك باش تبات مع العباد البرا سي اون ريسبونسابيلتي كبيرة برشا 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 سورتو كي تبدا الدنيا باردة ما تبداش في غابة سورتو كي تصب الشتاء سورتو في الثلج سورتو تويك على العباد يحبوا تويك على الثلج اكسيتيرا ما عندك الحطب ما عندكش باش تشعل الحطب كله مبلول دونك كومون فير باش نجم تشعل هكا اكسيتيرا اكسيتيرا وباش تاكل ساندويتش سي با ايفيدون معناتها ماذا بيك حاجه تيب سور بلاص حاجه سخونه باش نجم ترجع فيه شويه يروح اكسيتيرا فما لي كريتير برشا برشا لي كونترانت برشا الريسبونسابيلتي كبيره برشا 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 سي با فاسيل دو تو ما تنجمش تمشي ترقد خاطر لازم تتهنى الناس الكل في لي طونط وحتى كي تمشي انت باش ترتاح كاللابس دو طون هذاك ديما مخك يخدم زعما تو سبت الشتاء تقوم تخرج الطل اسكو تو فا بيان تبدا قاعد مفخ ريح تخرج الطل اسكو تو فا بيان دونك فما برشا حاجات هما العباد يرتاحوا سي فري سي سا لو شارم نتاع اتر شيف سيكسيون كامبينغ معناتها انك باش تمشي باش تلهي بالعباد غيرمون ماكش باش ترتاح لا عندك وقت باش ترتاح ولا عندك وقت باش تبروفيتي Donc il y a aucun moyen de profiter. خاطر باش تتلهي بالناس الكل. Et pourtant j'ai accepté. Je salue ça pour la confiance اللي عطاها لي في الحكايه هذه. Mais en même temps c'est beaucoup de responsabilités surtout. والله pour faire du camping cela dépend من la volonté de la personne ou le matériel اللي عنده. خاطر مش كيف ما باش نمشي كامبينغ au bord de la mer كيف باش نمشي كامبينغ في وسط الغابه كيما باش نمشي انا كامبينغ في سومي نتاع جبل
معناتها ثلاثة حاجات باغ اكزومبل حتى واحدة فيهم تغرب. باش نمشي أنا على الحرف البحر مانيش باش نلقى حطب، باش نمشي في السومي نتاع جبل فما لي غافال دوفون، وباش نمشي في الغابة باش نلقى هذوما بلوز او مانيش باش نلقى شمس. معناها تو ديبون من لي زيكيبمون تاع السايت ولا الجروب ولا اللي هو سولا ديبون من ليكيبمون وهما شنو اللي يحبوا بالضبط. خاطر عندنا دي زوندروا في تونس مزيانين سورتو الكوت نتاعنا الكل كو سوا ليني بنزرت كو سوا ليني تاع سليمان وانت ماشي قرب ليني هذوكم كلهم مزيانين. من بعد سولا ديبون من اون بلوس دو سا من التكنيسيتي نتاع العباد. خاطر تو نجم نمشي نحط انا نجم نعملوا ان كامبينغ ولا نحطوا الكامبون تاعنا au bord de la mer. Mais je sais très bien اللي الفوغي اللي ورايا نعرف ديستانس ما بين الكامبون والفوغي قداش، نعرف روحي الفوغي هذيك قداش عندي فيها حطب باش نجم نستعملو. اي لو بلوز امبورطون سي كو مانيش باش نمشي انا نطلع في شجره نكسر العراف الخضر باش نجي نحطهم باش نشعل بهم نفاتكم. وصارت لنا ديجا ساعات فما شكون بهذا يمد لا عارف في الشجره راه ما يتمسش، عارف في الشجره ما يتمسش ميم سي يبدا شايح دونك في الشجره نتاعو خليه. معناتها نعرف روحي لوندروا اللي باش نمشي له هو اللي يحكم فيا. دونك ليكيبمون نتاعي ولوندروا نولي انا نجم جو شوازي لوندروا نتاعي. مي سينو فما برشا بلايص معناتها لا بلوبار يمشيو توا واد العبيد كابسيرات ليني نتاع قربص برشا. انا فرانشمون ديما جو شيرش ان تروك اكستريم بالنسبه لي انا معناتها جو شيرش لي سومي نتاع في جبل ان اندروا au bord de la mer وقت اللي يبدا فما دي غافال دوفون. دونك هذوكم ولا نمشي الغابه نعرف اللي مانيش باش نلقى فيها حطب بالكل اي ابارتير من غاديك سور بلاس جيساي دو فير فونكسيوني معناتها لي زيدي ليكسبيريونس برشا حاجات باش تنجم تكون باش تنجح لافونتور. لازم قبل كل شيء نرجعوا للبوان دو ديبار نعرف انا شنو مي كومبيتونس. نعرف روحي انا بارده برشا ما نجمش، نعرف روحي سخونه برشا ما نجمش، نعرف روحي لو جونغ اللي ما نجمش نهز برشا رزين دونك دوكو مانيش باش نجم نهز معايا برشا ماء نلقى روحي في بلاصه سخونه اوتوماتيكمون باش نعمل ليدغاتاسيون ولهنا ديجا باش ندخل في الريسك. دونك سا سي معناتها حاجه دو باز نعرف انا ديجا افون دو كومونسي نعرف لي ليميت نتاعي. من بعد باش بور بوسي لي ليميت نعرف لي ليميت نتاعي انا ونخرج اي جيساي دو بوسي لي ليميت نتاعي. مي طونك ما نعرفش لي ليميت نتاعي انا رانا باش ندخل ديريكتومون في الغيسك وندخل في الخطر. اليوم اكبر حاجات خايبين. من بعد نشوف شو واحد عندي في لي زيكيبمون. اسكو ليكيبمون تاعي يسمح لي باش نمشي بلاصه فيها برشا هوميديتي و 0 و موان 2 و موان 3 و موان 7 ولا لا. خاطر عندنا بلايص تلقاها 0 دوغري بان تو إلفي دوميديتي يولي الغوسونتي في الموان 7 وفي الموان 5. اسكو ليكيبمون اللي عندي يسمح لي باش نخلط غادي ولا لا. من بعد ندخل في البلاصه اللي انا باش معناتها لو جو في مانستالي ولي ديفيكولتي يبداو من غاديك. معناتها سي بون لقيت روحي خلط نعرف ليكيبمون تاعي وصلني نقعد في بلاصه هوميد. باهي توا نولي جيساي دو تروفي اون سوليسيون على الفو دو كون نقرا حساب الريح كيفاش انا باش نحط روحي كومون جو في بروفيتي من الشالور نتاع الفو دو كون باش نجم تنقص عليا انا لوميديتي نحط الطونط نتاعي انا تحت شجره ما نحطهاش ديريكتومون للبر. من غاديك يبداو اي سا نتربحوا بالاكسبيريونس. سي فري كو نحنا ديما نقولوها في الغوند اوتور تحب تسال سؤال ا تو مومون que ce soit معناتها في الديسكوسيون على الميسنجر اون بريفي que ce soit في وسط ليفينمون في البوس tant qu'on est présent vous pouvez poser des questions كون. خاطر انا واحد من الناس عشت برشا حاجات مشيت لبلايص au départ ما جافي با معناتها ليكيبمون نيسيسير من الاول بديت نعرف بون جو سافي مي ليميت مي حبيت نجرب منهم نهار هزيت معايا 3 ساك دو كوشاج ومالغري سا ما سخنتش. دونك فما لي زاستوس بون هذا الكل عرفناه بالاكسبيريونس من بعد بشوي دونك تولي تعرف الماتيريال نتاعي اكسيتيرا انسي دو سويت. سينون يلزم الاكسبيريونس ويلزم il faut poser la question il faut pas avoir honte. حاجه ما نعرفهاش حاجه ما نعرفهاش نسال السؤال j'ai une réponse donc نولي نعرف de quoi il s'agit من بعد نعرف روحي est-ce que j'avance ولا j'avance pas ou alors je peux même demander de l'aide. Pour commencer on a les autorisations c'est à chaque sortie. وين فما sortie راه فما une demande d'autorisation راه فما information نتعداو المراكز ديجا même si نبعث
les formulaires, on a la liste des personnes, la liste des participants. On a automatiquement l'markaz قبل البلاصه اللي باش نكامبيو فيها اللي هي اوتوماتيكمون تبع المنطقه هذيك على المركز هذاك على الدائره هذيك نفورميو نخليو نمر التليفونات نتاعنا داير نحن باغ اوبليغاسيون ولاو عندنا لي تخوا اوبيراتور سي با ان شوا مي باغ اوبليغاسيون لي تخوا اوبيراتور دونك نخليو نمر التليفونات نتاعنا باش اون كا دو بوزوان والا باش هما ينجموا يتحصلوا علينا. Mais les autorités jusqu'à aujourd'hui ما عندناش معاهم مشاكل. معناتها نمشيو اون انفورم نقولوا ها فوالا باش نعملوا التراجي دو تيل بوان ا تيل بوان il faut juste les informer والا باش نحطوا الكامبمون تاعنا في البلاصه الفلانيه وياخذوا لي كوردوني اكسيتيرا. بيان سور في الرجوع هي الحكايه سي il suffit de respecter les procédures. فما بلايص ليتا تقول لك ايه ولا لا خاطر عندها سي بروبر ريزون ما نجموش نناقشوهم فيها. وفما بلايص اللي هما محلولين نجم تمشي تكامبي مي il faut tout simplement respecter les textes de loi وكا. Premier conseil c'est que قبل ما تمشي لازم تعرف مع شكون ماشي مش اي جروب نجم منها نخرج باش من بعد نلقى روحي في une certaine situation اللي ما فما حتى حد في نجم يعاون. انا اليوم كيف يبدا فما ايفينمون باش يخرج نبدا ساعات نفركس كيفاش باش ننزل الماتيريال نتاعي في وقت اللي انا بالنسبه لي انا كمحمد ساكادو يخدمني ساكادو نخرج مي نقرا حسابي في دي ساك دو كوشاج معناتها العباد اللي معايا نقرا حسابي في دي كوب فون دي درا ان تروك كوم سا pour éviter n'importe quel risque. Même pour الماتيريال معناتها صغير معناتها ان سول بريكي ينجم يخدم ساعات ما نستحقش ان بريكي نولي نهز حتى زوز دونك نقرا حساب الجروب الكلو باسكو سي تو لو جروب كي سو ما ريسبونسابيلتي دونك نقرا حساب الناس الكل. دونك قبل ما نخرج باش نمشي لاي بلاصه لازم نعرف روحي انا مع شكون ماشي. Si les personnes اللي في الجروب هذاك ils sont capables d'assurer et d'assumer n'importe quelle situation. من بعد نسال نحن البلاصه اللي ماشيين معناتها نسال عن الناتور اللي نحن دو لوندروا اللي نحن باش نمشيو له. اسكو باش تصب شتاء اسكو سي هوميد دونك باش نعرف روحي شنو نهز معايا بيان سور نزيد نقرا حسابي انا في حاجات ونجم نمشي pour une première, une deuxième et troisième aventure. Petit à petit, on arrive à avoir le bon matériel. Mais avant tout, je dois sécuriser la sortie avant tout. باش نخرج هكاك باش نمشي لبرا اوكي نسكت نحط ساك دو كوشاج ماتلا تابي وساكادو هاني مشيت. اي فرضا نصبت شتي وانا الطونط نتاعي انا ماهيش امبيرميابل باش نبات في البلال. اسكو فما شكون يفا اسيمي ويقول لي اجا في الطونط عندي انا خاطر الى د ليسباس اسكو التابي نتاعي انا تنقب ولو سول مبلول ولا غوشو مانيش نجم نرقد اسكو فما ريزيرف فما ان بلان بي فما حاجه ولا فماش. سي دي ديتاي صغار اللي كي فون بوكو دو ديفيرونس. لا ميور سيزون سي ديزون اخر الربيع معناتها اللي ما يعرفش اخر الربيع. علاش؟ خاطر ماهيش بارده وماهيش سخونه معناتها اون بو بروفيتي دي ديزون دي دو طون خاطر دون او كور دو لا جورني معناتها باش تبدا دافيه معناتها نجم جو بروفيت دو لوندروا دو لا ناتور ولا من البحر ولا الغابه ولا الجبل اكسيتيرا. في الليل بالفو دو كون تبدا لا تمبيراتور علي بلوز او موان موين. سينو اللي يحب يدز شويه اول الربيع واخر الخريف بلوتو اخر الشتاء اول الربيع هذيك سي ان بو بلو ديفيسيل. دونك هذوما اول ما نبدا نجم نبدا في اخر الربيع ديبيو دو ليتي. اللي حاب يسي ان اوتر نيفو سي اخر الشتاء اول الربيع ماهمش كيف خاطر هو يفو دير ما يتميز الحاجه اللي تميز الكامبينغ انا غيان افوار افيك لي زوتر اكتيفيتي الكلهم خاطر الانسان باش يقول ماشي كامبينغ معناتها باش نمشي نحط انا طونط باش نبات في الناتور ونروح هكا بروميير امبرسيون مش حاجه كبيره معناتها باش نخرج من دارنا باش نخرج من بيتي باش نمشي نبات في طونط. الحاجات اللي نحن ما خموش فيهم واللي انا عشتهم وجربتهم وجربت حتى برشا عباد قلت لهم
Ils ont trouvé ça réellement. C'était quelque chose de palpable. أول حاجة نبعدوا من les champs magnétiques. L'horloge biologique elle fonctionne correctement. الإنسان بطبيعته في المغرب c'est bon, il commence à se calmer باش يرقد الصباح مع le lever de soleil نقوم. Je parie à 80% 90% de la population اللي عايشة là, on ne vit pas ça. L'horloge biologique c'est bon. Quel mouche téléphone, la connexion Wi-Fi, quelle mouche connexion Wi-Fi, ram les poteaux d'antenne, les dérivés bien albala, etc. etc. Voilà le corps, on a souffert, on a dit stressé ou dit تعبي. ترقد 12 ساعة تعب, ترقد ساعتين تعب. Par contre, كي تخرج ترقد في الناتور تولي تعمل 6 سوايع تقوم ناشط. Le corps نتاعنا, les organes نتاعنا بطبيعتهم chaque période automatiquement, enfin des organes يموتوا, des organes يعاودوا يتولدوا من جديد. Donc les organes هذوما وقت اللي نمشي للناتور quand ils vont se développer encore une fois, ils vont trouver de l'air pur, nature. Le corps il n'est pas sous pression par les ondes, etc. Même le contact avec la nature lui-même, il décompresse ou il déstresse. Ou on décharge tout ce qui est ondes négatives, etc. Donc c'est quelque chose de bénéfique. Réellement, à vue d'œil, mais بالوقت تولي تحسها. تحس روحك معناتها تمشي كامبينغ تروح déjà le premier contact مع العاصمة واحد يعمل هكا معناتها سي كوا معناتها كنت في بلاصة سيتي لو كالم أكثر حاجة تسمعها ريح فجر وعصفور وموجة. تدخل هنا نسمع موتورات الكراهب وموتورات تجري وعباد تعيط لبعضها ainsi de suite. Même حتى je l'ai bien remarqué vu que ça fait des années حتى la musique حتى العباد اللي يهز موسيقى معاه تلقاه انت في العاصمه هنا عنده ان سيغتان ريتم اكسيتيرا هو بيد ولا ميم بيرسون تلقاه حاطط ايكوتورات تقعد بحذاه تسمع تلقاه يا اما حاطط موسيك دوس يا اما حاطط حاجه كالم معناتها سي ان شونجمون à 180 degrés. Donc réellement ما تحسهاش الا بالوقت و il faut le faire معناها. Sinon, à vue d'œil, la seule et unique différence, c'est que j'ai profité de mon contexte. Moi, je suis allé dans un jardin, ou un resto, un jardin, X endroit, je suis dans la nature, ou je bio, etc. Sachant que la plupart du temps, on essaye d'immeubles, on colle la belle colle. Je les aime taqli, je les aime dire marque. Le blaise, ils ne me pas directement. Khatrana في السنتر مانيش نلقى نهضر معربي. La moindre des choses, qui je نمشي للبلايص هذوك اول حاجه في نلقاها نهضر معربي قديم. Donc je préfère نشري غاديكا sur place que باش نهزو معايا من هنا صافا راه صحيح يتكسر ولا ما نلقاش نهب عليه. Ambiance c'est comme si on est en famille. C'est une ambiance familiale. Dès qu'on a déjà نتلاقاو في السنتر فيل كيف ساعة ساعة تغزر واحد جديد تقولوا باش يدخل اوتوماتيكمون في الجو هيتساكك متساك فلان عمل حاجة باش يدخل اوتوماتيكمون في وسط الجروب ويبدا ديجا يبوج افيك les autres membres. خاطر le plus important c'est de faire intégrer la personne في وسط الجروب. Mais chef section ou président ou photographe dans le groupe, etc. Bon, on a un mais pour faire intégrer les gens, à savoir, ça on le sait pas. Ça m'est arrivé, ça fait 2 ans تبع فيكم. قلت لها انت عندك عامين تبع فينا خرجت معنا اليوم قالت لي خاطر حاشمه عامي. Donc pour faire intégrer les gens c'est que il faut pousser petit à petit مد الساك هذيك ومش تقعد في البوس مد هذيك عاون صاحبك اي نمشيو نجيبوا الحطب. Donc petit à petit ولي يدخلوا مع بعضهم. Donc وفي الليل ميم سي شكون جايب ساندويتش نتاعو باش يقعد في الطونط لا يجي يقعد بحذانا معناتها ننصبوا مع بعضنا. سي كوم سي في الدار عرس والناس كل ملمومين مع بعضنا فود كون انت شطيبت انا شطيبت هذيك المقله نتاعك اعطيني انا معك. دونك باش يتحركوا الناس الكل مع بعضهم وتخلق اون سيغتين امبيونس و اون سيغتين انطونت ما بين الناس الكل
افيك تو لو ريسبي باش نقعدوا مع بعضنا، خاطر هذاك لو مومون اللي باش يلم الناس الكل. ودايوغ من بعد المومون هذاك تبدا تشوفهم هذوما ولاو قاعدين يحكيو، هذوما جبدوا ان سوجي، وبيان سور نقعدوا كلي مع بعضنا. ساعات فما ساعات جو دو كارتون وبعد باش تولي ضحك وتفادليك، ساعات فما شكون خسر بون باش نحكموا عليه اي انسي دو سويت. ما غاديك يخرج وفي الصباح كيف نقوموا اول حاجه الناس الكل باش تفطر بتي ديج مع بعض. ديجا توخر انت شويه وتغزر العباد تلقاهم سي بون. Ils ont gardé le rythme hier soir, ils ont commencé à s'intégrer petit à petit وحدهم. وفي الكامبينغ اللي بعده والكامبينغ اللي بعده ساعات تقعد تيق ما تعمل حتى شيء، تقعد تغزر تلقاهم وحدهم ولا اوتونوم، وهما بيدهم يفو انتيغري لي نوفو. معناتها جاي واحد جديد مش مستانس يجي معنا، اوتوماتيكمون يعيطوا له اجا معنا قد هذايا نعملوا هذايا، اجا نقسموا العشاء نتاع هذا، اجا راهو فلانه تعرف طيب مليح اجا كل معنا ماكلتها، اي انسي دو سويت. وبيان سور نحن عندنا كتوش بيرسوناليزي